قال في كتابه: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. وتحريم لحم الخنزير ذكر في 4 سور في كتاب الله سبحانه وتعالى، حيث ذكر في سورة البقرة وسورة المائدة وسورة الأنعام وسورة النحل. فالله حرم هذا اللحم على المسلمين. لما حرمه الله سبحانه وتعالى؟ تعالوا نتعرف معا على هذا الحيوان. هذا الحيوان هو حيوان قذر جدا ومفترس أيضا، فهو يتغذى على الفضلات وعلى فضلاته أيضا، وكذلك هو حيوان كانس قذر جدا، وكذلك لحمه مرتع للطفيليات والقاذورات والميكروبات والجراثيم، وهو من أضر اللحوم على جسد الإنسان أو على جسد من يأكله. فهذا الخنزير حرمه الله سبحانه وتعالى. النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لعب النردشير فكأنما صبغ في لحم خنزير ودمه. فقال ابن كثير في هذا: انظروا إلى التحذير والتحريم في لمسه فقط، فما بالكم بمن يأكل من لحمه. وقد جاء التحذير في هذا في حديث قتادة الذي يرويه مسلم رحمه الله، حين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أكل لحم خنزير عرضت عليه التوبة فإن تاب وإلا قتل، لشدة حرمة هذا اللحم وخطورته على جسد الإنسان. ويكون هو أداة لتوصيل 57 مرضا من هذه الأمراض إلى الإنسان الذي يأكله. والإنسان الذي يربي هذا الحيوان يصاب ب23 مرضا أو يكون عرضة للإصابة بها. كذلك الكوليسترول في لحم الخنزير ودمه أيضا مشابه ومطابق للكوليسترول في الخلايا السرطانية. والكوليسترول أيضا في جسد هذا الحيوان هو المسبب لمرض ارتفاع ضغط الدم عند الإنسان، وكذلك السكر وغيره من بعض الأمراض، وكذلك يؤدي إلى احتشاء عضلة القلب. كل هذه الأمراض موجودة في هذا الحيوان. لهذا حرم الله سبحانه وتعالى عن أكل هذا الحيوان، ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن أكل الجلالة، وهي الحيوانات التي تأكل القاذورات والجراثيم، التي تأكل القاذورات والفضلات والنفايات. وهذا الحيوان كل غذائه من هذا، حيث أنه لا يأكل مثل باقي الحيوانات إذا كان في حظائر، بل يأكل مما يخرج منه من فضلات وقاذورات. لذلك يأتي الإعجاز هنا في تحريم ربنا تبارك وتعالى لهذا الحيوان. وانظروا معي إلى هذه القصة العجيبة. تزوج رجل مسلم في إحدى الدول الأوروبية من فتاة مسيحية، فكان يذهب إلى بيتهم، وكان يلاحظ أن الأب لا يأكل هذه. إذا كان هناك لحم خنزير الأب لا يأكل معهم، فسأله: لما لا تأكل لحم الخنزير؟ فقال: لأني أعرف أنه ضار جدا بصحة الإنسان وينقل إليه الميكروبات والجراثيم والأمراض، وقد قرأت في هذا بتوسع. قال: أما علمت أن الله في كتابنا حرم هذا وحرمه نبينا صلى الله عليه وسلم لهذه الأسباب؟ وأخذ يشرح لهم ويبين لهم أن الإنسان عندما يأكل من لحم هذا الحيوان فكأنما يأكل من الفضلات والقاذورات وما يخرج من الحيوانات. فاستغربوا وأخذوا يقرؤون ويبحثون عن الأدلة التي جاءت في هذه الآية وفي حديث النبي صلى الله عليه وسلم، فما كان من هذه الأسرة إلا أن دخلت في الإسلام وامتنعت عن أكل لحم الخنزير وعن إدخاله في بيوتهم، وقاموا يشرحون خطر لحم الخنزير لجيرانهم وأقربائهم حتى يتركوا أكل لحم الخنزير
وهذا ما أخبر به ربنا تبارك وتعالى ونبينا الكريم صلى الله عليه وسلم منذ عدة قرون.